هلا والله، شلونكم متابعين؟ اليوم عندنا فيديو جديد، شوفوا الفيديو ونرجع. كم ولد مرتبطة فيه؟ صراحة ولا واحد. ليش؟ ايش عجب؟ أنا بس مقتطع قطب الناس، لا أكثر ولا أقل. والله العظيم اول ما فتحت الفيديو حسبالي هذا ولد، طلع بنيه والقطب الولد. تعالوا خلينا نشوف الفيديو الثاني. طبعا هذا اليوم متعنا بالفيديوهات مالاته. شوف الفيديو الثاني ونرجع. شنو فارس احلامك؟ الله عليك. فارس أحلامي يختلف عن هاي الشباب كلها. حلو. ما أريد أن لا أتزوج لا واحد عامل ولا عنده سايبة. أريد طيران، أريد رتبته عالية، يعني بحيث شنو يعيشني اللحظة. أنا أهلي تعبانين علي، أهلي تعبانين علي، أهلي تعبانين علي، أهلي تعبانين علي. انا مش فاهم حاجه، انا مش فاهم، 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 مش فاهم. نوقف لحظة، سيطرة. هي تقول اهلي تعبانين عليه.